ما اعوفك. والعباس ما عندي ولا درهم جكار ما عندي، استحيت اقول لامي اعطيني 500، رحت اشتريت زيت مال مي وكلام الله بالدين بعته ورحت رجعت الفلوس، كلام الله بيناتنا العباس. انت اخو زلم، انا اعرفك، انا اعرف الزلم، تمام؟ الله يحفظك زعيم، فدوى روح لي. انا شلون اعرفك؟ هاي شو وقت الخطوة يمشي بيها صفا يروح يشوف له بيت. قدام العالم هسه راح انطيه اسد اني يمشي بيه اموره، تمام؟ تسحبهن. هو منك زين. دين مسلم، تاخذ هديه لابوك، صالح ابوك، تمام؟ انا ابوي والله ما زعلان عليه، بس هي انا لا، ظلت اسمع بقلبي كلامي. زعيم. اسمع تدري كلامي. شنو ظلت بقلبي؟ ظلت بقلبي هو حقه، يقول لك انا قاعد انا ومريتي مرة كبيرة، هذا عنده اربع جهال يفتر يمي وياكل ويشرب ولا شغل ولا عمل، لا هو ولده اطول منه، فهو حقه زعيم، هو ما غلطان بشيء بالعباس، واروح لفدوان النعاله. عافية. زين، اكو ناس تقول اشتري لي هذا التيك توك، هذا التيك توك هذا تشتغل به بيدك؟ انا والله ما اعرف اسوق هذا التيك توك، بس ابني يعرف يسوق، كان يشتغل يم لا واحد. انت احنا ما نخلي ابنك في المدرسة ويشتغل، خلي ابنك طالب وخليه مجتهد. لا مو مسلم، مو مسلم، مو انت مسلم. تشتغل، انت جهالك ما يشتغل. انا اشتغل اني. انا اريد افيدك، اسمعني حبيبي، قدام العالم اذا ايجارك 300 ما 6 اشهر على حسابي، ترجع زوجتك وتعوف الشرب وتعوف هاي السوالف، وانت خوش زلمة تشتغل باي مكان، اشغلك بمحل، تمام؟ والله على هو. والحسين الشهيد، وادري الحسين الشهيد. ادري بك من الضيم لا تسوي هاي السوالف. والحسين الشهيد تعبان زعيم، عقل ما بقى براسي. أدري. انت قابلي هسه قدامك بالبث اقتل روحي. اعرف، فاريد اساعدك كاخو خوية، لا عطية ولا جدي ولا شيء. اني شلون هسه اخويا اكو واحد يقبل اخوي هيجي، انا ما اقبل على اخوتي هيجي. انا اريد اوقف تدري هاي حكاية، تدري هاي حكايتك اخوي ما قايل لي اياها؟ ما له خص انت بالعالم. هسه شو وقت يتحرك على بيت؟ هسه من الصبح انا انطي كل شيء. وعد رجال 6 اشهر ادفع له ايجارة بالعراق واي مكان يقعد بيه. كفو كفو بوجود العلم، كفو منك. بعد انت بس قل لي هاي المرة رضعتك هذا الحليب شنو هو؟ عراقية واصليه. زين تسمح له ابوس العالة هنا بال live؟ لا خالي، يعني مثل امك واحنا اخوان، تمام؟ هي امي غير امي، هي غير امي، خل ابوس العالة بداعة امك اذا تعزها. هسه اسمعني، اريد منك تترك هاي السوالف وتسوي قلت لك عليه.